سالو لي بيبيش، كي راكم دايرين؟ صحة مليحة ان شاء الله، تكونوا في عافية يا رب. الله يدوم هناكم وهنانا ان شاء الله. على بالي صافي لونطون جي با بوستولي سور ما شين لظروف العمل وظروف اخرى، ولكن جيت اليوم ان شاء الله اي جو بوستولي بلوس دو فيديو ان شاء الله. نوعدكم افون تو غادي نقول لكم ما تنساوش ابونيفو ما شين، يعني الاشتراك، ديروا لي جيم وخلوا لي تعاليق زوينه. جيتكم اليوم بدون اطاله باش نوري لكم يعني اجواء عشاء لعرض الاخ تاعي اللي تزوج ريسامون. جي انفيتي مون فرير كي سي ماريي ريسامون، عشاء هو والزوجه دياله، وقلت بوغ بابا ما نبارطاجيش معكم هاد الاجواء، وهانتوما معايا ما تزابوش. بون هنايا حبوباتي كيما راكم تشوفوا غادي ندير شوربه، وديسيديت نديرها تكون شويه خفيفه باش يقدروا ياكلوا معاها المأكولات الاخرى. جي ديسيدي دو فير اون سوب كي سوا ليجير بور كيل بويس مونجي افيك. كيما راكم تشوفوا في لاكاسرول راني دايره الارز يغليلي لو غي باش ندير به اون ماسيدون، باش ندير به سلطه الارز. كيما راني ولفتكم لي زامي، نقلي توجور اللحم تاعي بشويه تاع دهن والزيت باش ندير به الشوربه، وغادي نجو نفوتو نقو لي ليغوم تاعي. Comme légumes, j'ai besoin de 3 tomates, des carottes, la courgette verte, un navet, un peu de poivron fort et un oignon et de l'ail. غادي نستعمل القرعه الخضراء، نستعمل الجزر، الطماطم واللفت وشويه تاع الفلفل الحار، يعني انا بغيها حار، هنا تنجموا تستغنوا عنه. وانا الكميه هنايا راني دايره بور اون كونتيتي دو بيرسون، يعني نتوما تقلوا كل ما يكون عدد الاشخاص اصغر. وهانتوما معايا وتشوفوا يعني كيفاش راح يدوز هذا النهار. افون تو غادي نعطيكم لو منيو تاع اليوم. لو منيو تاع اليوم غادي ندير فيه الدجاج في الفرن، يعني افون تو بون شوربه، غادي ندير سلطه مشكله بالخضر، غادي ندير الدجاج في الفرن منزلي، غادي ندير معاه زيتون فارسي بكريمه الجبن، وندير معاه لي شامبينيون، وكذلك اصابع لحم المفروم بالارز كذلك، وغادي ندير لحم البقر بالصلصه، وبيان سور كوم ديسير غادي ندير طارتولات بالفواكه المشكله. وهذه هو المنيو تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. تبعوني ما تزابوش. Et la recette des tartelettes aux fruits, vous allez la retrouver récemment dans ma chaîne. يعني وصفة التارتلات غادي تلقوها في الفيديو إن شاء الله القادم، يعني بكل تفاصيلها. هذه هي هنايا سانتاردي كيما راكم تشوفوا. غادي نروح نبدا ندير في الشوربه تاعي. راكم موالفين لي تكنيك، يعني نقطع هذوك الخضر على شكل مربعات او نديرهم هكذا، وغادي نضيف هنا بصله، نضيف الحمص وزوج فصوص ثوم. جو في راجوتي لو بوا شيش اي لونيون اي دو زاي. هذه هي وانتم معايا. وفي قدر كيما راكم تشوفوني دايره الماء سخون. جو في بوير لو pour le mettre après dans ma préparation d'avant. ما تقلى لي هذاك اللحم بيان كوم يلفو، غادي نجيب البصله ونزيد نديرها هي والثوم ونخليها تجي تتقلى. وهاد المرحله كيما عودتكم الي تري نيسيسير في لو تاع الشوربه تاعنا. هنا فيما يخص غادي ندير شويه تاع لو جامبو، يعني نصف لابواط فقط. هنا راني ضفت الحميصه وضفت عود قرفه، جي راجوتي دو لا كانيل اي فوالا. هنا غادي نضيف 2 غراند كويير دو طوماط كونسونطري، يعني الطماطم المصبره، وغادي نقليه بيان سور بالماء. ونسيت باش نقول لكم غادي ندير فيه الحشيش اللي يكون القزبر والكرافس، يعني لا كوريوند اي لو سيلري، هما الحشيش تاعي اللي راح نستعمله في هاد لاصوب. وهنا غادي ندير توابل، درت الكركم، حندير سكنجبير، ندير فلفل اسود، الملح، كيما هنا راني ندير فلفل الاسود، يعني لو كركوما، لو جينجومبر، لو سيل، لا بابريكا الفلفله الحمراء، ان بو دو كرويه وشويه تاع حبه الحلاوه والبسباس، اي بيان سور ندير الملح بيدي على حساب ذوق كل شخص. وانتم معايا.
بور لا دوزيام ايتاب جبت الدجاج تاعي اللي كنت نقيته افون، انا ندير فيه اقراص تاع الليمون وخليهم فيه الداخل باش ما يطلقليش ريحه الدجاج. جي بيان نيتوايي مون بولي، جو في ميتر دو سيترون دودون بور نو با سونتير لودور دو بولي، يعني تنظفوه بيان. انا جي بخي 5 غوز داي غادي نرابيهم نرحيهم، 5 فصوص توم نرحيهم بيان، ونضيف لهم ملعقه كبيره تاع لا موتارد يعني بيان بومبي باسكو عندي دو بولي. وهنا كل ما تكون كميه صغيره كل ما تكون الكميه صغيره يعني تنقصوا المكونات. وهذه هي هنا غادي جو في راجوتي لي زيبيس دو بولي سا سفون كوم سا. هنا نزيد نضيف واحد الملعقه ثاني كبيره تاع توابل الدجاج، نضيف البابريكا لو بابريكا بيان سور. هنا شويه راه يعني اون غرومو راكم عارفين يعني في حليته باش درتو. غادي نضيف الكركم لو كركوما، السكنجبير، الزنجبيل، الكمون يتماشى بيان مع الدجاج، لو كوما، شويه تاع الزعتره يعني لو تيم، والملح تاني يعطي لو غو للدجاج تاعكم. هنا ضفت ملعقه كبيره تاع الزبده، اون غراند كويير دو ا سوب de beurre et 2 cuillères à 3 cuillères d'huile، يعني 3 ملاعق الى 4 ملاعق سا ديبون تاع الزيت النباتي. نخلطو لو تو وغادي هاد لا ماريناد نديرها في الدجاج تاعي، نطلي به الدجاج تاعي ونخليه. بعد ما الدجاج تاعي يعني درت له لا ماريناد غادي نجيب وريقه الرند ونديرهم هكا ندخلهم فيه والرند يطلق بالنشابه ونخليهم يعني نغطيهم ونخليهم يرتاحوا ساعه. وهذاك الخليط اللي تبقى لي راح نضيف فيه فيما بعد شويه تاع الدهن شويه تاع الماء يعني ملعقه دهن. كي نطيبه اون دومي كويسون نعاود نجبدهم نطليهم باش تجيني هذيك لا دورور من الفوق. شواله يلفو الدجاج تاعكم يل سو ريبوز باش يشرب هذيك العطور. وهنا سان تاردي غادي نروح للصبيعات تاع الدجاج هما يعني بلحم المفروم. درت شويه معدنوس شويه تاع الارز، درت الكركم ودرت ثاني البابريكا شويه تاع لو بوافر وشويه تاع كمون حبه بيض. راح نخلطهم كاملين ونديرهم هما تاني يرتاحوا في الثلاجه كي نخرجهم يكونوا شاربين عطورهم. هنا جي فخي لا فيوند هاشي، جي مي ان بو دو بيرسيل اون غوز داي، درت كذلك جي في اوسي ان بو دو كركوما كوم زيبيس كركوما بوافر اي كوما. Voilà, et un œuf que j'ai mélangé le tout et j'ai mis un peu de riz pour ça donne un peu de goût. هنا كيما راكم تشوفوا عندي لحم البقر راح نقطعه ونرجع. راح نديرها في لاكوكوط، ما ندير معاه والو، ندير معاه غير شويه تاع الثوم الملحي وراح ندير معاه ورق رند. راح ندير له ورق رند هكذا ونخليه يعني يتقلى بيان على نار مهيله. نخليه باسكو انا هذا غادي نديره بلا صوص. هانتوما معايا انا لي زامي بعد ما رحيت الحريره تاعي كاع وزدت لها شويه هادو التوابل تاع الشوربه وزدت لها شويه تاع راس الحانوت يعني هذا زدت لها وخليتها هنا كما راكم تشوفوا يعني راها تتقالي زعما نخليها تغلي كما نقولوا حنا. وهذيك يعني هذاك اللحم تاعي ها ولا توجور راهو مش عارفاكم تشوفوا هاوليك راه توجور يعني يتقلى في نار هادئه كما راكم تشوفوا يعني مازال نزيده نخلوه توجور لو طون اللي انا نقارعو في الحريره تاعنا تتقال. راح نديرها عادي بلا فيرميسيل يعني شوربه عاديه نخليها هنا لو طون لي تغلي. هنا كذلك خواتاتي راني وجدت الفلفله يعني على شكل حميص هاي اللي راهي طايبه معايا. خواتاتي نسيت باش نقول لكم انا هنا زدت واحد دامني تاع الحريره يعني تاع الدجاج ضفته يعني جامبو ولا اي حاجه عندكم وخلي هذيك الحريره تاعي تتقال باش نضيف لها لا فيرميسيل. راكم
تشوفوا حباباتي المرقه تاعي تاع الحريره راهو غلا. شوفوا كيفاش راح نبدا نضيف لا فيرميسيل. بسم الله نديرو باليمنى خدمه اليسرى. شوفوا كيفاش غتطلع. هذا دال على انها خمرت بيان. باردون انا غير مع الخمير. دال على انها غلات بيان. خلوها هكا. شوفوا نزيد شويه تاع الشوربه نخليها فقط دوره ونغلق عليها. هنا عندي شويه تاع النعناع. كي نبغي نطفي على الموقد يعني تمتم نقيس هذا النعناع وخليها تطلق لي الذوق الرائع. يعني هذا يطلق بنا شابه بزاف في الشوربه تاعكم، سورتو الشوربه. جو دي بيان سورتو الشوربه. هنا بعد ما غلات راح نقيس هذاك النعناع ونغلق عليها يعني ونخليها طيب في هذاك المرق تاعها اللي يكون ديجا مغلي. فوالا هنا راني غلقت خلطها خلطه واحده. الشوربه تاعنا راهي جاهزه نوريها لكم من بعد في طبق التقديم تاعي. كيما راكم تشوفوا راه نشف من الماء. جيت هنا جبت حبه بصله قطعتها كيما هكذا على الشرائح، زدت لها فص ثوم رابيته وراح نضيفهم هنا من الفوق. يعني هذيك بعد ما تقلت لي بيان وانا غلقت على هذاك اللحم البقري، غلقت عليه لا كوكوط واحد 5 دقائق بالماء تاعها، ما ضفت لها والو باش ينشف لي من الماء ويجي طري على اللسان. وباش نزيدو نطروه يعني نضيفو هاد البصله والثوم ونخلوها هي ثاني بيداتها تطلق لنا. وعلاه ندير هاد العمليه لانه البقري يطلق واحد الماء جاي يعني اسود. انا نحوس نشفه من هذاك الماء باش او ميم طون يجيكم شباب و او ميم طون هنا الموقد توجور على نار متوسطه. وجبت على جانب كيما راكم تشوفوا هنا على جانب ما تشوفوش هذيك الروينه اللي راها منا دوك نطفو كلشي. جبت على جانب جبت الطماطم وغادي نرابيها هي ثاني بيداتها باش نضيفها هنا في الخليط ونجيب معايا المعدنوس. هنا خواتاتي غادي نبدا نضيف له في التوابل. يعني غادي نبدا نضيف في التوابل. راح نضيف شويه تاع الكمون، البقري يبغي الكمون، وراح نضيف شويه تاع الفلفل الاسود لو بواغ، نضيف قليل فقط من السكنجبير يعني ماشي بزاف، ونضيف انا كذلك الكركم. وبيان سور في هذه المرحله هي اللي راح نضيف فيها الملح. يعني انا ما نملحش حتى نحس بلي هذاك اللحم تاعي تخلو فيها نخلط. وهنا على جانب راني موجده طماطم وشويه تاع المعدنوس مقطع في جانب يعني باش نضيفه من الفوق باش تولي لي اون صوص. راح نضيف عليه نخليه شويه يتشرب هذيك لي زيبيس. انا دوك نوريكم واش راح. لا غادي نضيف شويه طماطم مصبره يعني كميه قليله فقط. وعندي هنايا القزبر المجفف نضيف ثاني قليل من القزبر المجفف. انا فقط للبنه. انا نخلي هذوك الكل يتقلاو يعني يتقلاو بيان. ما نحكي لكمش على الريحه اللي راها. والان في هذه المرحله راح نضيف لا طوماط تاعي والمعدنوس. يعني اليوم هنا راه كاين مزيج من الوصفات. بهذه المناسبه قلت بوغكوا با ما نقدم لكمش هاد الوصفات معايا وانتم معايا. وهنا نخليهم يتجمروا ونتلاقاو في طبق التقديم ان شاء الله. تاتي غادي نجي ندير يعني البوراك افيك هادو لي فاي صغار تاع البوراك. هنا لافارس وجدتها قبيله درت فيها زدر الدجاج. عندي هنايا قليل من لي كروفيت ودرت شويه تاع الكالامار يعني
دو زونان. طيبتها غير بشويه تاع ملح، درت فيها شويه كركم راكم تشوفوا لا كولور، والفلفل الاسود فقط. كي طابت معايا درت لها شويه 2 ملاعق تاع كريم فريش وخليتها. ودركا راح نجي استعملت هادو الصغار باش يجوني صغار، يعني يشربوا فيهم ياكلوا فيهم الحريره. راح نديروهم فقط صغار. وهانتوما معايا هنا راح نبدا بسم الله. عندي بيان سور فرماج، راح نبدا هذه الصغيره وراح نطويها. شوف نوريكم الطريقه اللي نخدم بها انا. هنا تبغوا ديروهم عاديين ديروهم عاديين، ما يهمناش. فوالا شوفوا تزيروا الحبه. فوالا يعني كيما نخدموا هذوك الحبات الكبار نخدموا هذو الصغار. شوالا غير خفوا يديكم، ولا يكون عندكم هاي ليك اللي يكون عندكم نحطوا هذه الجهه هكذا. نكمل كاع اللي بغيت تاعي. هنايا رانا رمينا هذيك الروينه تاع المعين بيان سور نقوم. هانتوما معايا في العشاء. حبوباتي جيت نقول لكم ديزولي ما قدنيش الوقت باش نكاميري لكم كامل واش طيبت، يعني كان الوقت سيغي كي جاو الضيوف تاعي، يعني بديت نجري جاي با بو فيلمي تو. وانتم معايا راح نوري لكم هاي لي السلطه المشكله اللي درتها، وهانتم معايا وتشوفوا كيفاش راح فاتت هذه التكسيره والقعده حلوه وزينه. انا بعد ما تعشاوي كاع اون فا باسي على بوز ديتونت، يعني ها واش جوجت ها لي طارطوله تاعي اللي راح نعطيكم الوصفه تاعهم ان شاء الله بروشينمون. وها ولا درنا براد اتاي يعني الكاوكاو والمكسرات. وهذه هي العائله الجزائريه روعه. Bon appétit. On va boire du thé avec la menthe fraîche, des oranges et la banane. Ça pas la tête avec la banane. وصلنا لنهايه الفيديو تاع نهار اليوم. العجله تاعنا راها كملت. جيسبر عجبكم. الى اللقاء.